موتوريكس. السلام عليكم متتبعين قناة موتوريكس، فيديو جديد. اليوم بغينا نديرو الفيدونش الاس ار سمارت، وغادي نوريكم حتى كيفاش غادي نطفيو هاد الشونج اويل شونج. المهم تتبعوا معنا المراحل، راه هادشي ساهل ماشي شي حاجه صعيبه. اي واحد بلا ما تبقى تحتاج السيكليس ولا موطورك، خاصك تبقى تريقلو بيدك، متبقاش تحمق راسك معاه. المهم ندوزو البراتيك. خلاص هذه هي الزيت اللي غنديرو حنا، غنديرو موتيل. وبلاتي قبل ما تبدا البوشون ديالها منين غادي نفيدونجيو الموطور، هيا فين كاينه. ها هادشي جهه الشكمه، ها هو البولون هنايا. شوف شايف هاد البولون هذا راه بسعرو 12، هو تيجي مع كود البيكي ديريكت. توكل على الله. راه تيكون مزير، راه غير ديسيره هو قبل ما نبدا الفيديو. جمع الزويتات تمايا، حل هداك البوشون. الزيت راه فيها اصلا مزيانه. ديما في المواطرات الجدادين، ماشي الجدادين، الا بغيتي تحافظ على الموتور ديالك ديما خاصك تبقى تهلا فيه بالزيت فيدونج كل مره، باش ما الماكينه تبقى ديما مزيانه. كلشي هو هذا، فهمتي؟ من الاحسن تشري زيت نقيه. ما هي احسن حاجه. انا كنفضل الزيت كاسترول على هاد موتيل. شري الكاسترول تدي شي 120 درهم الليترو. هاد موتيل بشحال شريتي اخويا؟ هادي ديال 70 درهم، راه يدوز بها شي 1000 كيلومتر وحيده. اما هادي كاسترول كتصبر شي شويه، هادي كل ما لقيتها تحيده في اقرب وقت. المهم خليها تقطر، هي تتقطر على خاطرها. حل هذاك البويشين اللي كاين هنايا ملي تخوي الزيت جوج. هادشي اللي كاين. من بعد دابا نهضروا على هاد الانواع الزيت. دابا تيقول لك احسن زيت حاليا في هادشي الفيدونج وكذا هي السانتيتيك، ماشي المينيرال. السانتيتيك هي لالا كتكون، حيت السانتيتيك هي اللي كتكون مصنوعه في المختبرات وكذا، كتكون رطبه وكتخدم الخدمه ديالها احسن من المينيرال. فاترة ديالها كتهز تروي. وبالنسبه للسيراج هنايا عندك تمشي تبقى تزير تطفوري هادشي. لا زيد شويه، زيد واحد النغيزه، زيد واحد النغيزه. لا الفلتر من اللي في داك البوش اللي بس صافي. دابا انت خويتي الزيت ديالك، راه خوينا الزيت.
صافي سير خويا خشي اللعيبه ديالك تما هكا. هذه هي الطريقه باش تفيدونجا، راه ماشي شي حاجه صعيبه يحمقك بنادم. صافي باش تعرف واش داك ليترو كافي. صافي انت زيرناه وتولي تحلو دابا باش تعرف واش لاص ديك الشوايه. هي صافي انا واصله حتى لهنا. هي راه الاس اش كتهز زيترو، شوف فيش تكنيك ديالها دايرين الالكترونيشن 150 حتى 125 بحال بحال. دابا غندوزو للمرحله الثانيه فاش كدير فيدونجي. هاي حنا راه هي ديجا مطلعه اويل شونج. حنا هادي خاصها تحيد. انا غادي نوريكم الطريقه تاع الكونتاكت ديالك. اول حاجه خليها بحال هكا. تشوف هاد الساروت هنايا غنبركو على هاد البوطونه. بارك ضرب طلع. هيا تطفات. السلام عليكم. هيا تطفات البوطونه ديال الشونج اويل هكا. غادي تعاود كلشي، غادي تعاود تحسب انت على حساب الفيدون شحال غادي تبدلو. هي تطلع لك بنفس الطريقه. انا وريتكم دابا يا تبقى بارك. تا على هاد السات على هاد السات غتخليها في هاد اللقطه هادي ولا الشعله ديال الساروت ديال الكونتاك وتبقى بارك هكا وتضرب كونتاك وراه غادي تطفى. السلام عليكم. بغيت نهضر لكم على الزيت. داك في الفيديو، في هذا الفيديو هذا اللي درنا على الفيدونج كنا راه درنا داك الزيت ديال الموتيل ناقصه شويه، وما درت لكمش على باش تعرفها دوريجين ولا ماشي دوريجين. اي زيت بغيت تشريها تعرفها دوريجين ولا ماشي دوريجين. المهم بعدا هاد الكاسترول راه رقم واحد وراه فيها الانواع. ها انت شوف باش تعرف عندك المليح تشري المليح هو تلقى فيه هاد فيول سانتيتيك ولا هي سانتيتيك. بعدا سانتيتيك راه رخص منها. شحال خديتي هادي؟ هادي راه 120 درهم اللتر. وكاين اللي هي سانتيتيك تديرها 75 درهم. وباش تعرفها دوريجين ولا ماشي دوريجين قلب الفيديو بحال هكا غتلقى هنايا الدفتر ديالها. الزيت خاص تكون فيها الدفتر، هذيك هي الدوريجين تقرا عليها كلشي راه كاع اللغات كاينين هنايا كدا اللعيبات. الا بغيتي تحافظ على موطورك هو دير له زيت مزيانه. اما الا كنتي غدير شي زيت مدرحه بعد منه. هادشي علاش. وراه دير له واحد الشرح تمايا على شنو هو الدور د الزيت للعيبات. من بعد دابا نتعمقوا في هذا الموضوع هذا حيت راه فيه ما يتقال طويل. المهم انا هذا النهار انا وريتكم هاد القطعه هادي.